نقول لكم هذا البقرة الحلوب، هذه اللي كما يقول لك الناس الهايشه هذه المطلوقه، قدور الهايشه هذا المطلوق اللي ما عنده حتى واحد يحكم فيه، ما عندها راجل يحكم فيها، ما عندها واحد خوها يحكم فيها، ما عندها اهل، مش عارف هذه ظل هامله، ظل هامله عايشه بال social في ليون وظل هامله، مش عارف كل يوم حاكمه طيارة قطر، الكوت ديفوار، تلعب في السنغال، تلعب في منين راهي هذه تصرف على روحها؟ منين؟ فهمت شنو هذه؟ راح الجزائر، راح الكوت ديفوار، راح السنغال، راح يعني فيها أنة هذه مشبوهة، لكن تاكل عندهم وتشرب عندهم رايحة ولو بدراهمها او بدراهم شوكرها اللي بعثوها sponsor، مش عارف شكون يخلص فيها وراهي باش تروح اللي يكري الطيارة وتروح رايحة تسب في الناس. والمشكل انه مش سب عادي، عنصري، تمارس العنصرية في بلادهم، بهدلت بينا وتدعي انها جزائرية بالرغم من انها راحت بجواز سفر فرنسي وراحت من باريس، ما ركبتش بالجزائر، يعني راحت مباشرة من فرنسا، من ليون، من باريس، وراحت بجواز سفر فرنسي.